أهلا وسهلا بكم أصدقاء القناة مع آخر الأخبار والمستجدات. لكن قبل البداية رجعنا أصدقائي تفضلوا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد وباش نبقاو باتصال مع بعضنا إن شاء الله. تحدث الإعلامي علاء الشابي خلال استضافته في أحد البرامج الإذاعية عن قصة حبه مع الإعلامية ريهام بن علي، وكيفاش بدأت قصتهم التي كللت بالزواج. قال علاء الشابي في معرض حديثه: ريهام كانت قدامي 11 سنة، كبرت قدامي. أنا ريهام كانت تعجبني في قوة شخصيتها وصوتها وطريقة كلامها منذ سنوات. نخدموا مع بعضنا وقعدت معاها برشا، أما النهار خممت نحكي معاها في الموضوع. بدأت الحكاية من برنامج عندي ما نقولك، وقت اللي كانت تقدم لي في الضيوف. لكن هي كانت ذكية برشا، وكانت حاسة وفايقة وأذكى مني برشا. أنا ما نجمش نقول لها نحبك، كنت مكبوس شوية في الحب، أما قلت لها بصراحة ومن غير مقدمات: أي توا 10 سنين ما نعرفوا بعضنا، يلم المكتوب ولا ما يلمش. فضحكت ومن وقت عرفت اللي هي موافقة. وعلى إثر التصريح هذا علق العديد من رواد مواقع التواصل الاجتماعي على كلام علاء الشابي، وقالوا: ما دام أنت تعرفها تو 11 سنة، يعني كنت على علاقة بها وقت اللي كنت مع راس برملة الذويبي، وهذا يعتبر خيانة. وهكا تكون القصة توضحت أو تقريبا عرفنا شنو السبب اللي خلى رملة الذويبي تطلب الطلاق منك. أنت تعتبر خاين لأنك ربطت علاقة مع امرأة أخرى وقت اللي كنت أنت في وقتها معرس.